السلام عليكم. الفيديو ديال اليوم هو خاص بواحد الطفل الاسم ديالو عدنان، يعني هذا نداء المحسنين. هذا الوليد عدنان راه تصاب بمرض السرطان في العين ديالو ملي كان صغير. هادي اجي قرب هنا عندنا، هادي راه غير اصطناعيه. الوالدين ديالو مشاو عند اطباء اختصاصيين وداروا التحاليل وصدموا بانهم خاصهم يسينيو على ان الولد خاص تحيد العين ديالو. الطفل عدنان كيسكن بمدينة وجده، ولا بدا في العلاج ديالو انه يمشي حتى المكناس. ان المناعة ديال الوليد راها 0% وعنده فقر الدم. سي عدنان السلام عليكم. المهم وريني ديك التصويره ولدي، هذا باش واه هذه باش حيد اول مرة باش دار العملية على حساب العين. هذا تاع ال chimio، هذه العوينة هنا عين اصطناعيه. عنده واحد التلفازه غادي يديرها ربما فيها العملية، كنتمناو خير للجميع ان شاء الله. والله كيخرجوا له الوسيسات. المهم راه لا اله الا الله محمد رسول الله. كل مرة الولد هذا هو كما قلنا. نعم ولدي سبيطار السبيطار. وهذيك العوينة وهذه هذه راه غير اصطناعيه. والمشكل عنده واحد العملية هذه الثالثة اللي غادي يديرها نتاع الولسيس. الرقم تاعي 06 94 45 50 81. وشكرا.